قاع مع بعض في طاجين ولا مقلة يتقلاو. عندنا شوية سردة déjà راني قليتها وحطيتها على جهة فتتها، اللي ما عندوش معليش ما فيها والو، يدير غير المكون اللي عنده. كيما نعرفوا كا ولادنا ما يبغوش ياكلوا لنا تشكتشوكه هكا، بصح كي درتها لهم بهذه الطريقة ولادي عجبتهم وكلاوها. نديرو كلشي في الطاجين هذا ونخلوهم يطيبوا. نديرو شوية ملح وشوية les épices حسب الرغبة، كل واحد شي يبغي، كاين اللي ما يبغيش يدير كاع les épices وكاين اللي يدير. كما كنتو تشوفوا نبلع عليهم ونخليهم نروح.